ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد السلام عليكم أيها الحفل الكريم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتقدم إليكم أيها الأخوة المؤمنون وإلى مقام الرحمن العظام وإلى الأمة الإسلامية جمعاء وإلى كل المستضعفين في العالم بأسمى آيات التهاني
والتبريكات ذكرى مولد منقذ البشرية بقية الله الأعظم الإمام الحجة المهدي والمنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. أيها الأخوة المؤمنون، أحاول أن لا أطيل عليكم، إن الحديث عن الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف ليس حديثا عن مستقبل مجنون، إنما هو حديث عن واقع، عن وظيفة حاضرة، هو حديث عن تكليف الانتظار الذي يجب أن نعيه ونعرفه. وإذا أردنا أن نتحدث عن هذا المعنى للانتظار في مدرسة أهل البيت عليهم السلام وفي منطقهم، فهو لا يعني أن ذلك يكون على نحو الجلوس على هامش الأحداث أو التخرج من التكليف أو أن نعلق كل المسؤوليات إلى زمن الظهور. الانتظار هو حالة وعي واستعداد، هو أن يعيش الإنسان زمن الغيبة وهو يسأل نفسه دائما، يكون مستحضرا هذا التساؤل: هل أنا على الخط الذي يريده الإمام عجل الله فرجه الشريف؟ هل أنا ممن يصلحهم الظهور أو ممن يؤذيهم أو يزعمهم؟ المنتظر الحقيقي لا يكتفي بحب الإمام عجل الله فرجه الشريف، وإنما يسعى إلى أن يتخذ ويسير على القيم والمواقف، وأن يكون ميزانا للحق والباطل. أهل البيت عليه السلام حينما وصفوا زمان ما قبل الظهور بأنه زمان يكثر فيه الهرج والمرج والظلم والجور، هم لم يصفوا زمانا بلا دين فقط، وإنما وصفوا زمانا يكون مختل المعايير، هو زمان الهرج والمرج. والهرج لا يتوقف على مجرد كثرة القتل، وإنما على اعتياد هذه المسألة، على اعتياد القتل. والمرج ليس مجرد الفوضى، وإنما هو ضياع بصرة القيم والمبادئ والنواميس. نحن أيها الأخوة نعيش اليوم عالما تستباح فيه الدماء وتبرر فيه الحقوق وتشرد فيه الشعوب، ويطلب من الإنسان أن يتعايش مع الظلم كأنه قدر لا يناقش. وهذا هو المعنى العميق، إن صح مني هذا التعبير، لامتلاء الأرض ظلما وجبرا. ليس فقط وجود الظلم، إنما هيمنته وتطبيعه وتسويقه حتى يكون حالة عادية. الآن مع الإنشاد والأهازيج مع الرائد الحسيني محمد الحجيرات، نستقبله محفوظ بالصلاة على محمد وآل محمد. حضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، وإن شاء الله هذا الجمع طيب يجتمع إن شاء الله دائما على حب محمد وآل محمد في هذه المناسبة، وأنتم بخير وعافية إن شاء الله ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. أروي إليكم مولد الثاني عشر، القائم العدل الإمام المنتظر، تشتاقه القلوب والعقول، الصاحب المقدم المضمون، وهو الإمام صاحب الزمان، مولده في النصف من نعم شعباني، عن 200 عن حساب الأزمنة، من بعدها 55 يوم الفتح ناشر الهدى،
وعد السماء إلى الذين استضعفوا فاستمعوا لمولد الكمال رواية عن منتهى الآمال عن نرجس تقص من رؤياها لما أتاها في المنام طه. قلت وممن قال من بنت الأدب من نرجس فقلت ما هذا العجب قلبتها ظهرا لبطن ما ظهر فقال عند الفجر ميلاد القمر فلم أزل أرتقب صاح ميلاد حفيد المنتظر في فرح ميلاد حفيد ما شاء الله صلي عليهم قمر بعد القمر لا سيما المرتضى حيدر علي سامع الصلاة أول محمد وابن عم منتصف شعبان يا ميلاد الأمل اقبل عملنا يا ابن خير العمل. شعبان فوق الشهور فيا شهر شعبان فوق الشهور لذاك اصطفاك نبي البشر تألهت فخرا بنور الحسين ومسك ختامك المنبر. مع الشعر والشعراء مع أخونا الشاعر وشاعر أهل البيت الأستاذ أبو جعفر العودي نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. يعني التليفونات قصامة رحمة الله عليك وتصوير رحمة الله عليك كل أحد يصور الله يرحمه.